واصلت الصين إصدار أعلى مستويات الإنذار لدرجات الحرارة العالية لمدة 10 أيام متتالية، حيث تشهد كثير من المناطق جنوبي البلاد درجات حرارة عالية لم يسبق تسجيلها في التاريخ. وفاقت درجات الحرارة المسجلة في بعض المناطق مثل سيتشوان وتشونشين وخوبي وخنان وجيرجيان 40 درجة مئوية. وقالت السلطات المحلية إنها أشد موجة حر خلال العقود الستة الماضية، وقد تواصلت هذه الحالة لأكثر من 3 أسابيع في بعض المدن الرئيسية بما فيها تشوندو وتشونشين، كما بدأت بالفعل في التأثير السلبي على الاقتصاد وجودة الحياة. ويعد الجفاف أمرا شائعا في مثل هذه الظروف، حيث وصل نهر اليانزي الذي يعد أطول أنهار الصين وشريان الحياة لملايين الناس إلى أدنى مستوى تاريخي له. ومع ارتفاع الطلب على الطاقة الكهربائية، حثت السلطات المواطنين والشركات على توفير الطاقة الكهربائية قدر الإمكان.